قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي لمن نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض صراط الله صراط صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور سبح اسم ربك الأعلى. الله يفتح عليك يا جدع، ده انت عالم ومعلم صاحب المدرسه الكبيره. يفتح عليك. الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج
بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله فلا تنسى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر النفعة الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى
قد أفلح من وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد الله اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين